السلام عليكم mes chéries، ان شاء الله تلقاكم هاد la vidéo نتوما بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفه تاع حلوة اقتصادية، ديروها للقهوة، ديروها لضيافكم، تحمر الوجه وتجي ما شاء الله، تجي هشيشه تذوب في الفم. سيوها وعلى بالي راح تنال اعجابكم اكيد. donc ما نطولش عليكم، نروح نشوفوا مقادير الوصفة. بالنسبة للوصفه هنا حسبت الكاميرا كتتصور وهي ما كتتصور، donc حطيت كاس تاع سكر glace مع حبه تاع البيض وخلطتهم بهذه الطريقة اللي كتشوفوا فيها. خلطتهم هنا، ما كانش عندي تاع le fouet، ما تضحكوش عليا، درت هذيك تاع ال batteur. donc وهنايا نبداو نزيدو في كاس تاع الكاس اللي عبرنا به السكر نعبرو به الزيت. هنا بديت نزيد في الزيت تدريجيا ونخلطو حتى يتجانس هذاك السكر والبيض والزيت. نزيد نضيفو كما قلت لكم الزيت تدريجيا. هذا السر اللي راح يخلي الحلوة نتاعكم هشيشه، هي تجي بالزيت بلا دهان بلا زبدة، وتجي ما شاء الله، تجي خفيفة هشيشه تذوب في الفم. راني نقولها ونعاودها، تجي ما شاء الله. donc هنا من بعد ما كملت هذاك الكاس تاع الزيت، زدت هنايا شوية تاع عفوا قريصه تاع الملح وخلطت، وبديت نزيد هنا في الفرينة، وزدت مغرفه صغيرة تاع خميره الخبز، عفوا خميره الحلوى. قلت لكم درت شوية تاع الفرينة وزدت عليهم مغرفه صغيرة نتاع خميره الحلوى، ونخلطو ونبدو نضيفو في الفرينة تدريجيا حتى تولي عندكم عجينه متماسكة وطريه كيما la pâte تاع الصابلي، تجي كيما العجينة تاع الصابلي. هنايا après ما طميت هذيك la pâte تاعنا، هذه هي النتيجة تاعها، تجي كيما هكا، تجي طرية. دركا نروح نحكم plat ندير فيها ال papier cuisson ونديرهم des boules ونطيبهم. هنا بعد ما طابوا على 180 درجه نطيبهم من التحت ومن بعد نشعل عليهم من الفوق. بعد ما طابوا غطستهم غمسناهم في ال confiture، درناهم في مربى المشمش، ومن بعد درتهم رمدتهم في جوز الهند، في noix de coco. نرمدوهم كما قلت لكم في المربى ومن بعد في جوز الهند، ونديرهم في كيسات. وهذه هي النتيجة نتاع الحلوة تاعنا، جات ما شاء الله، ما عندي ما نحكي، ما نعيا نقول لكم ونقول لكم، راهي الصورة تحكي وحدها. تجي خفيفة هشيشه، تقدروا ديروها لولادكم، ديروها للقهوة تاع العصر، للقهوة تاع الصباح، ديروها لضيافكم. تجي واحد الحلوة واقتصادية كما شفتوا، المكونات كاملين متواجدين في كامل البيوت، وغير بحبه بيض وكاس زيت. donc ما عندكش كاع على واش تقولي ما نوضش نسيها، مالا نوضي سيداتي سييها ورجعي لي بالخبر، parce que غادي تجي ما شاء الله. donc وصلنا لنهاية تاع الفيديو، نبقى نقول لكم تهلاو في روحتكم، à la prochaine، bye.